شو اسمك انتي؟ سارة. سارة شنو؟ سارة أوس. كم عمرك؟ 9. شاطرة بالمدرسة؟ إي. يا مادة شاطرة بيها؟ ها؟ يا مادة شاطرة بيها؟ بالعربي وبالرياضيات. وبالإسلامية. وبالإسلامية. زين، يعني هسه انتي زينة يعني بالرياضيات؟ إي. زين. 3 زائد 2. 3 إيه؟ زائد 2، 5. عافية. زين، 5 زائد 7. 5 إيه. زائد 7. 7، ما يصير. شنو ما يصير؟ شنو ما يصير؟ ما يصير. 5. لا، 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 لا. عوفوها براحتها هسه لا، لا. تجاوب. إيه. 5. 5. 5 زائد 12. لا، غلط. شنو شغلك؟ 11. لا، غلط. شنو شغلك؟ عوف الرياضيات. عرضة. عرضة شنو؟ أزياء. وين عرضة أزياء؟ وين تعرض أزياء؟ كوخ شارع فلسطين وأزياء ألما. أزياء ألما؟ إيه. هسه ايش لابسه أنت؟ لابسه هذا الشورت والكولون والبوت اليلك والبوت. بس ما حلو عليك اليلك. شيء أكيد. زين، مالتك الحسابات يعني اللي بالفيسبوك واللي بالانستغرام شنو اسمهن؟ حتى الناس يعرفوك. ويتابعوك. شو اسمه، بالسناب بالسناب. ملك كوخ شارع فلسطين. اي. يمكن. وبالانستغرام يعني كلها سيد كوخ شارع فلسطين. يعني هم البيج. اي. يعني انت يعني انت يعني انت هذا مالتك العيون يا لون؟ خضر. لا، مو خضر. لما نبكي يصير زرق. قبل لا ابكي إيه. يصير زين، خضر. شو تحلمين تصيرين؟ دكتورة. زين، ليش؟ ها؟ ليش؟ لأن أنا من هسه يعني متعامل مع الدكتورة. لا، ليش يعني شغلك تروحين تعرضين أزياء؟ شنو السبب؟ ما أدري. ها؟ متربط، ما أدري. شكرا جزيلا. أوكي، شكرا جزيلا. شكرا، شكرا، هلا.